دولة في وسط اوروبا، القراية فيها باللغة الانجليزية بلا ما تحتاج اي شهادة اللغه. الفيزا ديالها سهلة والمعيشه فيها رخيصه، ويمكن لك تقرا وتخدم فيها في نفس الوقت. اي يا سيدي، كما سمعتي، مرحبا بك بولندا. بولندا وحده من احسن الدول اللي تقدر تقرا فيهم في اوروبا. كتضم اكثر من 450 جامعه، والدبلومات ديالها معترف بهم في اوروبا، في المغرب، في العالم كامل. وكتخول لك تقرا باللغة الانجليزية بلا ما تحتاج شهادة اللغة في العديد من الجامعات، ويمكن لك تقرا فيها ال bachelor او الاجازة من مورا الباك، او لا تكمل فيها الماستر ديالك. كيف ما يمكن لك تختار التخصص اللي بغيتي، بحال médecine، pharmacie، computer science، l'architecture، وزيد وزيد من التخصصات. الحاجة الاخرى اللي زوينة في بولندا هي فيها جوج ديال الدورات، الدورة ديال مارس والدوره ديال اكتوبر. اي في حاله الا مشى عليك الحال في شي دوره، يمكن لك تعوض في الدورة الاخرى بلا ما تضيع السنة الدراسية ديالك. اما بالنسبة للفيزا ديال بولندا، فهي كتعتبر من اسهل الفيزات للدراسة في اوروبا. يكفي ان يكون عندك ضامن من العائلة ديالك المقربة في المغرب، اللي الدخل ديالو كيتجاوز 5000 درهم، ويكون قادر على انه يوفر لك مبلغ ديال 70000 درهم في ال compte bancaire ديالو بلا ما يحتاج انه يبلوكي، بمعنى انك تقدر تحطو في الحساب البنكي ديالك لمدة يوم واحد وتسحبه من بعد. فبغض النظر على انه المعيشة رخيصة في بولندا مقارنة بالدول الاوروبية الاخرى، فراه le salaire ديال طالب مغربي يقدر يوصل حتى 1000 اورو في الشهر، يعني غادي يخفف عليك وعلى والديك بزاف ديال الاعباء. بصح القراية في بولندا زوينة والفيزا ديالها ساهله، غير هو كاين بعض التفاصيل اللي خاص الطالب يرد لهم البال قبل ما يبدا هذه الرحلة ديالو، بحال الشرط اللي زادوا مؤخرا القنصليات البولنديه باش تحصل على الفيزا، واللي هو المعادلة ديال البكالوريا، واللي كيتطلب الترجمة ديال الوثائق باللغة البولنديه، اللي كيشكلوا صعوبات على الطلبة المغاربه. ولكن هنا فين كيجي الدور ديالنا حنا كمكتب خطوه، معنا كلشي غادي نسهلوا عليه، بداية من التسجيل في الجامعة اللي من اختيارك، والقبول الجامعي اللي غادي نضمنوه ليك، زيادة على المعادلة ديال الوثائق ديالك كاملين، وحتى السكن ما تهزش ليلين حيت حتى هو غادي نشوفوه معاك، وصولا لمرحلة الفيزا واللي حتى هي كتسهل عليك مع الخدمة والتوجيه ديالنا. وانما فاش حتى غادي توصل غتلقانا كنتسناوك في بولندا باش نكملوا معاك جميع المسائل الادارية والسكن. ايوا ما بقى عليك غير تواصل معنا وخلي هذا الشيء كامل علينا، حيت المستقبل كامل كيبدا بخطوه.